في عندي بيرة هون. خلص أنا بتصرف. ماشي. ليش قاعد هنيك على الطرف؟ أنا بدي إيزل، وأنا هون لأنه بدي إياك. قلبي مرتاح، ما في ضرورة إنك تكون قلقان. شوفني منيح، تذكرني. عم تتذكر؟ بعدها أنت متأكدة؟ لكن ليش عم ترجفي هيك؟ تليفون. خليه يرن. رد يا إيزيل، رد رد. إيزيل رح يقتلني كنان، رح يقتلني بترجاك إيزيل، رح يقتلني بترجاك. إيزيل، أنا طلعت، أنا صرت برا، بترجاك تجي تاخذني، بترجاك. أنا رح أهرب من هون، رايحة على هداك المطرح، على المستودع بصاري وين، رايحة لهنيك. إيزيل بترجاك تعال. إيزيل. أنت منيحة؟ كتير منيحة. شو رح نعمل؟ نعمل شو؟ أنا خلص ما عاد فيني أتركك. ما تتركني. إيزال تليفونك عم بيرن. خلص اتركيه، بلكي شغلة مهمة، بيعذبني ضميري، رح أجيبه. جايتك رسالة صوتية. إيزال، إيزال، أنا طلعت، أنا صرت برا، بترجاك تجي تاخذني، بترجاك. أنا رح أهرب من هون، رايحة على هداك المطرح، على المستودع بصاري وين رايحة لهنيك. إيزال بترجاك تعال. شو صار؟ عايشة، عايشة هربت من كنان. شو تراجعت بسرعة؟ شو؟ قلت إنك ما رح تتركني. يا بادا كانت عم تقول إنه رح يقتلها، شو أعمل يعني؟ ماشي، روح بسرعة بس لا تتأخر علي.